صافي. السلام عليكم اعزائي عزيزاتي، صغارا وكبارا. كيف العادة اكريشو هذا. اليوم عندي لكم واحد الوصفة كل شيء كبر بها. اليوم غادي نديرو الروز بالحليب بال confiture ديال عيشه ديال les fraises، وحتى les fraises زوينين fraîches جبناهم لكم. تبعوا معايا هاد الوصفة، تقدروا تاكلوها في الفطور ومن الاحسن في السحور. انا بعدا شخصيا واخا ما كنصومش كيخيطوا ليا كنديرها في السحور، كتجي لذيذة وكتبرد عليا. هي راه وصفه قديمة ومعروفة، ولكن مع عيشه درنا لها ال mise à jour. الوصفة سهلة مهله. كناخذوا الروز من بعد ما نقيناه وغسلناه bien sûr، كنديروا ليه طريف ديال الحامض، وكنديروا جوج عويدات ديال القرفه، وكنديروا مويها. بسم الله.